عليكم. انا رحاب كنقدم محتوى ديني اللي كنشر فيه فيديوهات دينيه سواء على قصص الانبياء او على قصص الصحابه الى غير ذلك. فبلا ما نطول عليكم بزاف يلا نبداو القصه ديال اليوم. غادي نهضروا على قصه ديال سيدنا ايوب. فلا صبر يعلو فوق صبر سيدنا ايوب. الله يعطينا صبر سيدنا ايوب. هاد الجمله كنسمعوا بها بزاف وكنرددوها بزاف، واليوم غادي نعرفوا الاصل ديالها منين جات. فدابا الا كنتم مستعدين يلا نبداو. سيدنا ايوب مذكور في الديانات السماويه الثلاث سواء القران او الانجيل او التوراه، والاسم ديالو الكامل هو ايوب بن موسى بن عيس بن اسحاق بن ابراهيم الخليل عليه السلام. ذكر الله تعالى نبيه الكريم في سورة النساء، سورة الأنبياء، سورة الصاد، وسورة الأنعام. أيوب عليه السلام كان من الناس اللي لاباس عليهم بزاف، وكان عنده أكثر من 500 خادم، وكانت عنده الأراضي قابلة للزراعة وبالإضافة إلى الماشية بشتى أنواعها، كما أنه كيمتلك عائلة كبيرة وأبناء صالحين وزوجة صالحة، وكان محبوب عند الناس وكيطيعوا الأمر ديالو. كان عبدا مستغفرا شاكرا حامدا لله، وبقى شي كامل كيمتلك عمرو ما تكبر، وكان كريم بزاف وكان كيصدق على المحتاجين. داكشي اللي خلاه انه تكون عنده مكانه كبيره عند الله، لدرجه ان الملائكه كتسلم عليه وكتقول ليه العبد الاواب. كلشي كان غادي مزيان، وبسبب الحسد ديال واحد المخلوق كلشي تقلب راسا على عقب. وبحسب معظم الروايات سمع ابليس اللعين الهضره دارت ما بين الملائكه، فوقف ابليس اللعين ما بين يدي الله وقال ليه سيدنا ايوب الى عطيتيه كيشكرك، ولكن راه الى حيدتي ليه بغا يبقى يشكرك بغا يبقى يحمدك. فالله يعلم شنو كاين في النفس ديال الشيطان، وبهذا فاش يوريه الحقيقه قال ليه يتسلط ليه على باله وعلى ولادو وعلى صحته الا لسانه وقلبه. فابليس اللعين غادي يبدا الخطه اللعينه في حاله. اول حاجه دارها ابليس اللعين هو صفت الجنود ديالو وحرقوا داك الحقول اللي كان عند سيدنا ايوب عليه السلام، بينما الجنود ديالو الاخرين قتلوا ليه الماشيه كامله. فكل ما كيجيو عنده ابليس بصفه انسان ولا كيقول ليه راه المواشي ديالك ماتت ولا راه الحقول ديالك تحرقات، كيقول ليه انا لله وانا اليه راجعون، لله ما اعطى ولله ما اخذ. فهنا ابليس ما عجبوش الحال، حيت سيدنا ايوب فاش الا وقع كل مره كيحمد الله وكيشكره. وهنا ابليس اللعين غيدوز للخطه الثانيه. الخطه الثانيه هي ولادو، فكانوا كلهم مجتمعين في دار خوهم، فضرب عليهم زلزال وكلهم ماتوا. وهنا تهيأ الشيطان عاوتاني بصفه انسان ومشى عند سيدنا ايوب وقال ليه راه ولادك ماتوا، خاصك تكفر بهادشي اللي وقع، راه بزاف هادشي اللي كيوقع ليك. ولكن سيدنا ايوب كان في كل مره كيزيد يحمد الله وكيشكره. فهنا ابليس اللعين غيفكر في الخطه الثالثه، وهنا فكر وقال صحته هي اللي بقات ليا، وباذن من الله سيدنا ايوب مرض واحد المرض خايب بزاف لدرجه انه ما كيتحركش من بلاصتو، والجلده ديالو كطيح والدود كيخرج منه. الناس مبقوش كيجيو عنده نفروه، ولكن سيدنا ايوب كان كيزيد يحمد الله ويشكره. وللمعلومه كان ابليس اللعين كان كل مره كيجي عند سيدنا ايوب وكيتهيأ بصفه انسان وكيحاول يقنعه انه يكفر، ولكن سيدنا ايوب كان واخا هكا كيزيد يحمد الله ويشكره. وهنا ما بقى لسيدنا ايوب فقط زوجته الصالحه رحمه، واللي كانت فعلا بحال رحمه نزلها عليه الله. كانت هاد الزوجه زوجه صالحه، وكانت هي اللي مقابله سيدنا ايوب، هي اللي خدامه عند الناس باش تصرف على المعيشه ديالهم. وهنا ابليس اللعين مشى عند الناس اللي خدامه عندهم ووسوس لهم بانها ما تبقاش تخدم عندهم بحجه انها تقدر تجيب لهم المرض. كانوا كلهم كينفروا منها، فمبقاتش كتلقى باش تصرف لدرجه انها باعت دوك الضفائر ديال شعرها. وفي هاد الظروف القاسيه كان سيدنا ايوب حامدا شاكرا لله، فهو لدرجه ان زوجته رحمه طلبت منه واحد الطلب اللي هو بسيط، قالت ليه طلب الله انه يحيد علينا هذا البلاء. فكان الجواب ديالو مليء بالايمان، وقال ليها
واش ربي هاد السنين كامله عطيني المال والبنون الى غير ذلك من المال وصحه ونزيد نطلب اكثر؟ وفي هاد الوقيته ملقاش الشيطان منين غادي يدوز سيدنا ايوب من غير مراته، فتشكل على هيئه ديال الطبيب ومشى عند الزوجه رحمه وقال لها انه يقدر يشافي لها رجلها من غير شرط واحد اللي هو بسيط بالنسبه له، وملي داويه يقول ليه انت شفيتني، اي انه ينسب الشفاء ديالو للطبيب وليس لله. فقصدات رحمه زوجها النيشان ومشات قالتها ليه وتعصب عليها بزاف وقال لها واش ما عرفاش ان هذاك راه غير الشيطان اللي تهيأ على شكل طبيب. فتعصب عليها بزاف وخرجها من الدار، ولكن رحمه طلبت المغفره ديال الله ورجعت لدارها. والمفاجاه هي انه ما لقاتوش في الدار وخافت ان الكلاب يقدروا يكونوا دخلوا عليه، ولقات تما في ديك البلاصه اللي كيكون فيها سيدنا ايوب واحد الراجل كيشبه لسيدنا ايوب قبل ما يمرض، وسولاتو وقالت ليه واش ما بانليكش النبي المبتلى؟ وجاوب سيدنا ايوب وقال لها انا هو النبي المبتلى. فكيفاش تشاف النبي الصابر؟ نكرس سيدنا ايوب بزاف من جهه مراته، خصوصا ملي عرف انها راه باعت الضفائر ديال شعرها، ودعا الله بالدعاء الشهير اني مسني الضر وانت ارحم الراحمين، اني مسني الشيطان بنصب وعذاب. فان الله تعالى اوحى لعبده العليم باش يحرك رجله، واخا 18 سنه هادي كاع بيحركها. قال له الله تعالى اركض برجليك، يعني اضرب برجليك الارض. فبدل ما كيخرج من اي بلاصه كيقيس سيدنا ايوب برجليه حتى ولات ديك البلاصه بحال شي عين. والمعجزه هي ان داك الماء ملي كيقيس اي بلاصه في الجسم ديالو كانت كتشافى. فامر الله تعالى سيدنا ايوب باش يشرب من داك الماء، وكل ما كيشرب من داك الماء كان كيحس بدوك داكشي كامل اللي كان كيضرب للداخل كان كيتشافى شفاء تاما. وحتى الزوجه ديالو جزاها الله رجع لها ربي الشباب ديالها ورزقهم الله داكشي كامل اللي كان مشى ليهم. وملي وصل النبي ايوب عليه السلام ملي وصل 90 سنه توفاه الله. والى هنا كتنتهي القصه ديال اليوم. ما تنسوش تخليو لي تعليق على المواضيع اللي بغيتوني المره الجايه نبقى نهضر عليها. دمتم في امان الله وحفظه، الى اللقاء.